ولا منصب عندكم ولا ممثل عندكم من هذه المناطق تحديدا. الخاطر اللي يجيكم، المسؤول يجيكم بفترات متقاطعه، يعني متقطعه، ما يعني وما يعرف تفاصيل معاناتكم اللي موجودة هنا. ما يصير، لازم يطلع ممثل عندكم. هسه سالتهم ايش قد ناخبيكم في هذه المناطق؟ بعض قال لي يعني يصلون قرى جحيش في هذه المناطق يصلون الى اكثر من 30,000 في اكثر من منطقة موجودة. ما تفوزون نائب واحد، تفوزون اكثر من نائب. لا تزهدون الصوت، ما عندكم خيار وما عندنا خيار الا ان تروحون تجيبون ممثل عنكم. احنا اخوانكم واحنا فزعتكم. هاي الشباب الحاضره، هاي الشيوخ الكريمة، هاي الناس اللي موجودة تبحث عن مستقبل افضل وتبحث عن ارزاقها. ما يصير تتركون المركب يمشي وانتم بعيدين عنه. شنو المي ما يصلكم كل 50 يوم؟ هاي نسمعها بالحكي، بس من اكو ممثل عنكم موجود احنا نفزع له واحنا نقف وياه ومع المؤسسات التنفيذية، سواء بالحكومة الاتحادية او بالحكومة المحلية. نتواصل وياه ونوصل صوتكم ونتبنى قضاياكم. لا تضيعون صوتكم، لا تضيعون جهدكم. اطلعوا كلكم للانتخابات وعوفوا البقية علينا. نحتاج ممثل منكم، ممثل عنكم، ابنكم، ابن ديرتكم، يعرف هاي الشباب ايش محتاج. اكو بطاله، زرع ماكو، ومي ماكو، ووظائف ورواتب ماكو. استاذ احمد، تكرر على اخواننا نفس الحديث يوميا، واللي اطلبه من عمامنا انه يضعون ثقتهم بيك، واحنا واضعين ثقتنا بيك. والرجال يجينا، بس يجينا بفترات بين فترة وفترة، بس من يكون نائب ويكون موجود في مجلس النواب صوتكم يصير عالي بالمطالبه بحقوقكم، بالمطالبه بالمظلومين مالتكم، بالمطالبه باستحقاقاتكم، مطالبه بتعييناتكم، المطالبة بوظائفكم. اخواني شباب، لا تزهدون الصوت، ترجاكم. هاي المناطق يحتاج لها وقفه جاده. اني فزعتكم، اني اخوك، بس اريد حلقة وصل، وبيوم الانتخاب كلكم تطلعون. هذا ابنكم وهذا اخوكم وحريص عليكم. اريد منكم الفزعه، واريد منكم الوقفة، والوقفه لانفسكم، والوقفه لاهلكم، والوقفه لوجودكم، والوقفه لديرتكم. وشنو المطلوب من عندنا فزعه وياكم؟ انا حاضر. شنو تحتاجه حتى تمكن اهلك؟ انا حاضر.